السلام عليكم، ليش تدفل عليه؟ شنو تصور؟ ابن محمد لك كرخره كرخره، ابن محازي بشروقي، يلا اعلى من خيلك اركبه. شو تسوي؟ ابن القحبه على ابوك يا ابو حتة شرفك، ابن القحبه صار هنا اسوي سني، ابن محازي بشروقي واعلى من خيلك اركبه. هواي القندره كرخره لك قواد ابن القواد، انا على ابوك يا ابو شرفك. نروح اسرع الشكا عليك. okay، قواد شروقي ابن محازم شروقي شروقي، ميليشيات قذرة، ميليشيات قذرة، خونة، عملاء، سوي نفسكم اهل السنة. كرخرة انا على ابوك يا ابو شرفك، لولا ولد محازم توت القحبة. نايب حي 16 بفيينا بالسوق التركي. نعم.